من كل فج عميق جاءوا شعثا غبرا يرجون رحمة من الله ومغفرة في هذا اليوم الأغر الذي هو أفضل أيام الله على الإطلاق. أكثر من 2,000,000 حاج اجتمعوا اليوم هنا بجبل عرفة مكبرين وملبين لأداء الركن الأعظم من الحج. اجتمعوا هنا للاستماع إلى خطبة خطيب مسجد نمرة التي ركز في مجملها على أسباب نزول الرحمة والتذكير بفضل هذا اليوم مع تخصيص الدعاء لولاة الأمر بهذا البلد. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، نسألك أن توفق خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز، اللهم كن معه مؤيدا وناصرا ومعينا على كل خير، اللهم جازه خير الجزاء على ما يقدمه من الخير والإحسان، واجعله من أسباب الهدى والخير والرحمة. اللهم بارك في ولي عهده الأمير محمد بن سلمان، واجزه خير الجزاء. خطبة وعلى غير العادة، لم تكن طويلة وكانت مختصرة الحديث عن حال المسلمين اليوم الغارقين في الفوضى وفتن الحروب والدمار. فحتى وإن اجتمعوا بهذا الكم الهائل في هذا المكان والزمان الواحد ليباهي الله بهم أمام الخلائق، إلا أنهم لم يتخلصوا بعد من خلافاتهم وصراعاتهم. اللهم ارحم المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، وألف ذات بينهم، وأصلح قلوبهم، وتولى شأنهم، واجعلهم يتراحمون فيما بينهم. اللهم أصلح أحوال المسلمين وألف ذات بينهم. حي على الصلاة. بعد الاستماع إلى الخطبة أدى ضيوف الرحمن صلاتي الظهر والعصر جمعا قبل أن يتفرغ هذا الجمع الغفير الأكبر في العالم للدعاء والذكر، وينتظروا غروب الشمس لينفروا إلى مزدلفة ليصلي الحجيج بها صلاتي المغرب والعشاء ويبيتوا بها، وبعد ذلك يتوجهون إلى منى لرمي جمرة العقبة الكبرى.